وللبراءة نصيب من العملية. الأطفال تضرروا أيضا جراء قرارات الطرد، فانعكست سلبا على يومياتهم، لأن العملية تزامنت مع الدخول الاجتماعي والمدرسي. عندنا 50 سنة من الاستقلال، فرنسا مازالها ضد الجزائر. هاد الأرض جزائرية وينحونا في الديار، شنو هذا؟ حدود جزائرية أو بعيدة فرنسا علينا، كيف حتى تبعت la police يجوا يخرجونا من أرض جزائرية؟ شو كي زمت la police، دمو la police، les pompiers، les casques bleus، renfort كاع. خويا مريض عقليا من راسو، كي يشوف la police صدمت طرطق طرطق، زاد عليه الحال. حتى يما قاسها مشي بالعاني، هاي منا مفلقة كاع، هاي لك لهيها، هاي يما. هاي البارح نحات الباسم. شوف يما تستر ما الزنقة bien sûr يتهول. هو في السبيطار شراقة دوكا. البارح كان في l'isolement ومازالو في l'isolement، دوك ما تشوفوش غير ريح 4 شهور لتماك. هاي تديلو غير الحوايج ما تشوفوش كاع، ما كان لا دار لا دوار. تقرا يا وليدي راك القراية ما كاش، تقرا ما كاش تقرا، الحوايج مانيش نصيب باش نروح للمسيد. كيفاه دير؟ تريح في قيطون تاع الشتا تقطر عليك ما تخليكش ترقد، البرد ما تصيبش couverture، كيفاه دير؟ وكيفاه تقرا؟ كاينه طابله هنا ما كاش، تحط تدخل زعما دخلت للقيطون تحط كرطابك، ما كان تلفزيون ني كش حاجة وين دير البحث، كاش بحث ولا كاش طابله، كيف تكتب؟ على حسب ماني نشوف انايا، كل ما نمشي في كل l'autoroute، كل ما نمشي على حسب ما درت على الساحل الجزائري نصيب بزاف ديور. وشنو هذا؟ ما يمدولنا ni دار ni والو. كل يوم كل يوم كل يوم نجوز على كاش autoroute نصب باطيمه كملوها جديدة مغلوقه، واحد ما نشرح حويجه. في التربية المدنية على حسب ماني نقرا الاجتماعيات كاين حقوق المواطن، الحقوق المواطن، حق السكن، حق العلاج، حق التمدرس، ومازال كاين. هادو هما حقوق المواطن، هادي بلاد هادي. ما نقراو ما نسكنو واحد شا هادي زعما يما تخدم كانت تخدم femme de ménage، حاوزوها femme de ménage الاخرى جاو سكنوها في دارنا. كيفه دوك ينحو femme de ménage ويبلاصيو femme de ménage؟ وعلاش ما يبنوش ديور يسكنوا كاع les femmes de ménage اللي يخدموا عند l'ambassade؟